السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنشوفوا شوا دي كوبلاج دي موتور اسانكرون، وبالضبط غنهضروا على لي موتور ا باس طونسيون. دونك حيت عندنا دي موتور دونك ا باس طونسيون بالنسبة لاليمونطاسيون ديال لي موتور 220 كتكون بالنسبة لي موتور فيبل بويسونس. كناليمونتيو دي موتور لا طونسيون 380 فولت، يعني لي موتور جيسكا 160 كيلو وات. دونك يعني ملي كنديباسيو 160 كيلو وات خصنا ناليمونتيو الموتور بار لا هوت طونسيون. كاين عندنا دي موتور من دونك من بين 250 كيلو وات حتى تقريبا 5 ميجا وات، كناليمونتيوهم دي طونسيون دو هوت طونسيون اللي هما مثلا 3.3 كيلو فولت او 5.5 كيلو فولت، كاين 6.6 كيلو فولت. هادو بالنسبه لي موتور اللي عندهم دو بويسونس تقريبا بين 250 كيلو وات حتى 5 ميجا وات. الا ان فوا عندنا دي موتور اللي هما ديباسي هاد لا فالور، يعني اكثر من 5 ميجا وات، كناليمونتيو الموتور ب 11 كيلو فولت او لا 13.8 كيلو فولت. دونك هذا هنا نهضروا على الكوبلاج بالنسبه للموتور باس طونسيون. دونك كومون شوازيغ واحد لو كوبلاج ديال الموتور مع لو ريزو. نحدوا لي تيب ديال لي موتور اللي كاين عندنا اسانكرون. دونك نورمالمون il existe دو غران فامي اللي هما دي موتور اسانكرون، اللي هما لي موتور اكاج او لا كيتسموا روتور اون كور سيركوي. سافو دير ان الروتور ديالهم فيه غير دي بار اون الومنيوم اللي تيكونوا كور سيركويتي في الاكستريميتي ديال الروتور. كاين عندنا لا بارتي ستاتور. لا بارتي ستاتور فيها 3 زونغولمون اللي هما سون ديكالي ب 120 دوغري. دونك في لو ستاتور راه بحال في لي موتور بالنسبه لي موتور اسانكرون، يعني لو ستاتور بحال ديال اكاج بحال ديال افاك. الاختلاف كاين غير في لا بارتي روتور. دونك الا شفتو هنا عندنا لو روتور ديال الموتور اكاج عنده الروتور ما فيهش دي بوبين، في غير دي بار اون الومنيوم. هذا دونك هذا تيتسمى كور سيركويتين في لي زيكستريميتي ديالهم، دونك يتسمى موتور اكاج اولا موتور روتور اون كور سيركوي. بالنسبه لي موتور افاك يعني تيكون الروتور لو ستاتور بحال مي لو روتور تيكون اختلاف لو روتور. هنا الروتور تيكون بوبين، يعني تيكون فيه دي بوبين. بالنسبه للموتور عندنا تيكون فيه 3 ديال لي بوبين. دونك باش ناخذ يعني من لا بارتي اللي هي فيكس لو ستاتور لا البلاكابور لا بارتي اللي هي تورنون، دونك خاصنا اي مويان دو كونيكسيون. دونك يداروا هاد لي باغ هادو. دونك الا شفتو هنا عندي 3 ديال لي باغ، دونك 3 ديال لي زونغولمون، وكل انغولمون راه شاده في ان باغ، وكناخذ بار اترافير لي فالي تناخذ ديك لا كونيكسيون كنوصلها للبلاكابور. دونك هادو اون جينيرال لي تيب ديال لي موتور اسانكرون. بالنسبه للموتور اسانكرون تريفازي اكاج تتكون فيه لا بواط ابور هي اللي كنديروا فيها الراكوردومون ديال الموتور مع لو ريزو. في لا بارتي ستاتور فيه 3 زونغولمون، كاين لو روتور، دونك كاين لارب، لي غولمون ابي، لي باد دو فيكساسيون باش نفيكسيو لو موتور، كاين لو بارتي ستاتور، كاين لو سيركوي مانيتيك ديال ستاتور، كاين لو فونتيلاتور ديال الرفرواديسمون ديال الموتور، وكاين السيركوي مانيتيك دي روتور. دونك اللي كتهمنا حنا هي لا بلاكابور. دونك لي موتور ستاندار سون ايكيبي دو بلاكابور كونفورم على نورم ان اف سي 51 120. دونك هاد لا بلاكابور في كلشي لي موتور خصها تكون بلاكابور في الموتور لي كونفورم لي نورم، يعني خصو يكونوا فيها لي زيكستريميتي ديال لي بوبين خارجين عندنا لهاد لا بلاكابور. عندي 3 ديال لي زونغولمون في لا بارتي ستاتور، كل انغولمون فيها 2 ديال الاكستريميتي. دونك التوتال عندنا 6 ديال لي بورني خصهم يكونوا عندنا خارجين في لا بلاكابور. دونك باش ندير تيرمينيهم يعني ممكن نستعمل اباراي دو ميزير لوميتر مثلا، وندير تيرميني هاد لي 3 اونغولمون. بالنسبه لو ريزو، دونك لو ريزو عندنا خدينا هنا ريزو مثلا اكزومبل 220 فولت 380 فولت. الريزو عندنا كتكون 3 ديال لي فاز 1 فاز 2 فاز 3، وكاين لو نوتر. دونك الا درنا فولت متر وعبرنا لا طونسيون بين فاز 1 وفاز 2 او لا فاز 2 فاز 3 او لا فاز 3 وفاز 1، دونك هنا كنهضر على لا طونسيون كومبوزي. دونك لا طونسيون كومبوزي هي اللي كاينه بين فاز وفاز. الا عبرت لا طونسيون بين نوتر وواحد لا فاز، دونك هنا كنهضر على لا طونسيون سامبل. دونك الا شفتوا الفولت متر هنا بين فاز 1 مع لو نوتر، دونك يعبر ليا كيميزور ليا لا طونسيون سامبل. وإلا درت فولت متر بين فاز 2 فاز 3، دونك يعبر ليا لا طونسيون composée. Donc la tension composée d'un réseau correspond à la tension entre phases. Ou la tension simple هي la tension اللي عندك بين phase و neutre. Donc le choix du couplage ديال الموتور
خاصني نعرف لا طونسيون سيبورتي بلونغولمون يعني بار ان اونغولمون يعني لا طونسيون اللي غتحملها واحد لان الموتور عنده لونغولمون عنده واحد لا طونسيون اللي غتسيبورتي هذيك لونغولمون. اول حاجه خاصني نعرف لومبلاسمون ديال لي زونغولمون. دونك عندي سته ديال لي بور دونك لي زونغولمون سوا تيكونوا بهاد لا بارتي هكذا يعني كنونبلاسي لونغولمون الاول البورني 1 كنبلاسيه هكذا البورني ديالها الثاني كنديرو هنا لونغولمون الثاني كنحط البورني ديالها الاول هنا وتندير البورني الثاني هنا وكتبقى لي لونغولمون الثالث كنراكورديها بين هذا البورني هذا وهنا هذا البورني الاخر او لا كنمشي بهذا الشكل هذا. هنا مشينا بهذا الشكل هنا ممكن ندير هكذا يعني بهذا الشكل هذا يعني بجوجهم صحاح هاد لي دو ميثود. دونك ملي تنحط هاد لومبلاسمون دي زونغولمون تيبقى ليا الروبيراج ديال لي بور. دونك كل اونغولمون الاول عندها يو 1 دونك ليكستريميتي ديالها يتسمى اي 2 في 1 هنا عندي في 2 دول في 1 هنا عندي دول في 2 وبهذا الشكل هنا. دونك انا ندير اي 1 هنا غتكون عندي اي 2 هنا في 1 وهنا غتكون عندي في 2 وهنا دول في 1 دونك هذا البورني ديال دول في 2. دونك هذا الروبيراج ديال لي بور اللي خصني نعرف الروبيراج ديال لي بور. يعني ما حطيتش هاد لومبلاسمون ديال هاد لي زونغولمون بهذا الشكل هذا ميمكنش ندير كوبلاج. رابيل اون كوبلاج تريونغل شاك اونغولمون اي سومي على طونسيون اونتر فاز. يعني ملي كنكوبلي واحد الموتور اون تريونغل سافو دير ان كل اونغولمون في هذاك الموتور راه عطيتها طونسيون كومبوزي. اون كوبلاج ايطوال شاك اونغولمون اي سومي على طونسيون سامبل. دونك في لي كوبلاج ايطوال يعني كل اونغولمون كنعطيها طونسيون سامبل يعني كنعطي لا طونسيون كومبوزي بين جوج ديال لي زونغولمون يعني كل اونغولمون وحده خدات ليا طونسيون سامبل. Le choix du couplage du moteur s'effectue en fonction de la tension du moteur et de la tension de l'alimentation. يعني la tension اللي عندك في الريزو. La tension ديال الموتور تلقاوها سينيفيي في لا بلاك سينياليتيك ديال الموتور. كنلقاو جوج ديال لي طونسيون سواء كنلقاو معاهم سامبول ديال تريونغلز وكنلقاو معاهم سامبول ديال ايطوال سواء نقدر ما نلقاوش معاهم هاد لي سامبول هادو. باش غادي نعرف فين هي ديال ليطوال فين تريونغل. نورمالمون لا طونسيون الصغير كتسينيفيا التريونغل ولا طونسيون الكبير كتسينيفيا كوبلاج ايطوال. دونك بالنسبه للموتور هنا كاين الطونسيون الصغيره هي لا طونسيون اللي كتسيبورتي واحد لونغولمون. لا طونسيون الكبير هي لا طونسيون اللي خاصني نعطيها لجوج ديال لي زونغولمون اللي كتسيبور هادو كلهم دي طونسيون. كنهضر على دي طونسيون يعني كومبوزي كنهضر على الطونسيون هادو اللي كنكومباري مع الطونسيون كومبوزي ديال الريزو. دونك انا الطونسيون الصغير هي لا طونسيون سيبورتي واحد لونغولمون. لا طونسيون الكبير هي لا طونسيون سيبورتي بار دو اونغولمون. في الموتور لا بتيت طونسيون سافو دير تريونغل و لا غروند طونسيون اللي هي ايطوال. دونك لا طونسيون لا بلي باس كوريسبون او كوبلاج تريونغل هي هذه الطونسيون الصغيره اللي عندها فالور صغير كنحط حتى الريفيرونس ديال تريونغل. ولا طونسيون لا بلي هوت كوريسبون او كوبلاج ايطوال كنحط حتى السامبول ديال الايطوال. كنشوف الريزو كيعطيونا جوج ديال لي طونسيون. في الريزو كيعطيونا لا طونسيون سامبل وكيعطيونا لا طونسيون كومبوزي. دونك بالنسبه اللي كتهمني في الريزو كتهمني هاد لا طونسيون هادي هي لا طونسيون كومبوزي. انا لا طونسيون سامبل ما تتهمنيش في البرونشمون ديال الموتور اللي خاصني نكومباري مع هاد لي دو طونسيون هي لا طونسيون اللي هي كومبوزي. دونك هاد لا طونسيون كومبوزي خاصني نكومباريها مع هاد لي دو طونسيون اللي عندي هنا. في الكوبلاج ايطوال سافو دير لا طونسيون كومبوزي ديال لا لين اللي عندي كنعطيها لجوج ديال لي زونغولمون. الا شفتو فاز بين فاز 1 و فاز 2 عطيت هاد لا طونسيون لجوج ديال لي زونغولمون هما اون سيري. بين فاز 1 و فاز 3 عطيت لهاد جوج ديال لي زونغولمون هما اون سيري. بين فاز 2 و فاز 3 عطيت لهاد جوج ديال لي زونغولمون هما اون سيري. يعني كل اونغولمون راه خدات 220 فولت. يعني الموتور راه سوا تكوبلا ايطوال سوا تكوبلا تريونغل راه لا طونسيون اللي كتسيبورتي واحد لونغولمون هي نفس لا طونسيون اللي خاصني نعطيها سوا في ليطوال سوا في تريونغل. يعني خاصني نعطيها لا طونسيون اللي كتسيبورتي هذيك لونغولمون. دونك هنا هاد لونغولمون سيبورتات 220 فولت. يعني لا طونسيون اللي عندي انا بين فاز وفاز هي 380 فولت. في الكوبلاج تريونغل يعني كنعطي بين فاز 1 و فاز 2 الا شفتو هنا لي دو فاز ماليمونتي ليا هاد لا بوبين هادي هاد لونغولمون هادو. يعني عطيت طونسيون 380 عطيتها لهاد لونغولمون هادي وحده. بين فاز 2 و فاز 3 عطيتها لهاد لونغولمون.
بين فاز 1 وفاز 3 عطيتها لها هاد لونغولمون. دونك هذا اعتبرنا بان الموتور كيتكوبلا تريونغل، يعني لونغولمون هنا كتسيبورتي 380. في البلاكابور دونك كيفاش اون بلاسي هذوك لي باريت. لون بلاسمون ديال لي باريت دونك الا اختاريت الموتور انا في لو شوا ديال الموتور كان كوبلاج ايطوال، دونك كيجيو عندي لي 3 فاز لاليمونطاسيون اي 1 في 1 دول في 1. لي زوتر بورني شنو كنديرو؟ عندنا دي باريت كيجيو، هاد لي باريت كيجيو مع البلاكابور ديال الموتور، كنكور سيركويتي بهم هاد لي زيكستريميتي ديال هاد لي بوبين من هاد لابارتي. دونك اي 2 مع في 2 مع دول في 2 كنشانتيهم. الا كان الموتور كوبلاج تريونغل كنمشي للبلاكابور، يعني ملي كنحدد لو كوبلاج ديالي كنمشي للتريونغل للبلاكابور وكندير كوبلاج تريونغل، يعني كنشانتي بدوك لي باريت اللي كاين عندي، كنشانتي بين اي 1 والبورني اللي تحت منه مباشره، كنشانتي بهذا الشكل، البورني الفوق البورني تحت منه مباشره، البورني اللي الفوق اللي تحت منه مباشره. دونك هنا هذا كيتسمى كوبلاج تريونغل. وهنا عندي كوبلاج ايطوال، ساودير عندي واحد لو بوين نوتر في هذا الكوبلاج هذا. هنا درنا واحد بتيت اكزيرسيس. هنا عندنا 3 ديال لي ريزو وعندنا 3 ديال لي موتور، بينا نحدو لو تيب ديال الكوبلاج اللي غادي ندير. دونك انا الريزو عندي هنا 127 220 فولت، وعندي الموتور 127 فولت 220. دونك هنا بالنسبه للموتور قلنا بان هاد لا طونسيون اللي هي صغيره كتعنينا كوبلاج تريونغل، وهاد لا طونسيون اللي هي كبيره كتعنينا كوبلاج ايطوال. او بمعنى اخر يعني لونغولمون في هذا الموتور كتسيبورتي 127 فولت، وهي بغيت اليمونتي جوج ديال لي زونغولمون كنعطيهم 220 فولت. بالنسبه لو ريزو عطاوني 127 طونسيون سامبل و 220 طونسيون كومبوزي. نورمالمون هاد لا طونسيون سامبل راه كتساوي لا طونسيون كومبوزي ديفيزي سي راسين 3. دونك الا قسمت هادي على راسين 3 غنلقى هاد لا طونسيون. دونك هاد الموتور بينا نكوبليه في هاد لو ريزو هذا. اللي كتهمني قلنا هي لا طونسيون كومبوزي اللي هي 220، هي لا طونسيون كبيره في الريزو. كنكومباريها فين جات في هاد لي دو طونسيون. دونك انا جات عندي هنا وديجا حنا قلنا بان لا طونسيون كبير هي ايطوال، دونك هاد الموتور خاصني نكوبليه كوبلاج ايطوال. نفس الموتور وعندي ريزو اخر اللي هو 220 طونسيون سامبل ديالو 380 فولت. دونك انا ديما كتهمني لا طونسيون كومبوزي، خاصني نحدد لا طونسيون كومبوزي. الا ما عطاوناش لا طونسيون كومبوزي ديال الريزو، عطاونا مثلا غير لا طونسيون سامبل، خاصني نشد هاد لا طونسيون سامبل ونضربها في راسين 3 باش نلقى لا طونسيون كومبوزي ديال الريزو اللي كاين عندي. دونك انا اللي كتهمني هي 380، هي اللي غادي نكومباري مع هاد لو موتور. دونك انا 380 ما يمكنش ناليمونتي بها هاد الموتور لان لا طونسيون سيبورتي ديال الموتور غير 127 فولت. دونك وما كايناش عندي هنا 220 فولت بالنسبه لجوج ديال لي زونغولمون. دونك هنا الموتور غادي نعطي لونغولمون، غادي نعطيها لا عدت ليه كوبلاج تريونغل هذا الموتور. لونغولمون كتسيبورتي 127 وانا عطيتها 380، دونك غادي نحرق هذا الموتور هذا. اولا كتسيبورتي دونك اولا بين جوج ديال لي فاز 220 درت لها كوبلاج ايطوال، دونك غنعطيها 220 فولت. 220 فولت كبر ليا من 27 فولت. دونك هذا الموتور كنقول ما يمكنش نبرونشيه في لوريزو لان هاد لا طونسيون اللي عندي هنا ما كايناش بارمي هاد لي دو طونسيون. دونك كيتسمى سوير اليمونتي، الموتور عطيتو لا طونسيون كبر من لا طونسيون نومينال ديالو. هنا عندي هذا الريزو هذا 380 660. دونك 660 ما كايناش عندي بارمي هاد لي دو طونسيون، دونك غنعطيه طونسيون اللي هي كبير. دونك الموتور غادي نحرق الموتور. دونك هنا كنقول الموتور سوير اليمونتي، ساودي عطيت الموتور طونسيون كبر من لا طونسيون نومينال ديالو. بالنسبه لهذا الموتور الثاني بلاك سيناليتيك مكتوب فيها 220 فولت 380 فولت. هنا عندي لو ريزو اللي هو 220 فولت لا طونسيون كومبوزي. الا شفتو هنا جات عندي هنا، دونك جات عندي في الكوبلاج تريونغل. دونك كنقول هذا الموتور غادي نكوبليه كوبلاج تريونغل. نفس الموتور غنكوبليه في ريزو اخر اللي هو دو طونسيون كومبوزي اللي هي 380 فولت. دونك 380 فولت جات عندي في هاد لا طونسيون هنا. دونك هنا ديجا قلنا بان هذا هي ليطوال وهنا التريونغل. دونك انا 380 كاين هنا. دونك هذا الموتور خصو يتكوبلا كوبلاج ايطوال. ريزو اخر اللي عندي 660 دو طونسيون كومبوزي. الا كومباريتو مع هاد لا بلاك سينيتيك ديال هاد الموتور دونك ما عنديش هذيك لا طونسيون هنا كبر من هادشي اللي كاين هنا في هاد دونك كنقول سوير اليمونتي. مشينا للموتور الثالث اللي لا بلاك سينيتيك ديالو فيها 380 فولت 660 فولت. انا الريزو عندي دو طونسيون كومبوزي اللي هي 220 فولت. هاد 220 فولت ما كايناش عندي بارمي هاد لي دو طونسيون وصغر من هاد لي دو طونسيون. دونك هنا كنقول سو اليمونتي، الموتور غنعطيه طونسيون اللي هي اقل من لا طونسيون نومينال ديالو، وكنقول سو اليمونتي، الموتور سو اليمونتي.
بالنسبه لهذا الموتور في هذا لوريزو عندي 380 فولت هنا. الا جيت نشوف لا بلاك سينتيك كاينه عندي 380 هنا، هي صغيره في هذا لي دو طونسيون، دونك كوبلاج تريونغل. بالنسبه لهذا الموتور في هذا لوريزو، هذا لوريزو طونسيون كومبوزي ديالو 660، دونك 660 جات عندي في الكوبلاج هنا اللي طونسيون كبيره اللي هي كوبلاج ايطوال، دونك كنقول هذا الموتور كوبلاج ايطوال. دونك نتمنى هاد لابارتي ديال الكوبلاج تكونوا استوعبتوا هاد لابارتي هادي، وان شاء الله الحصه اللي ماجيه نشرحوا البيلون دو بويسونس ديال الموتور اسانكرون.